السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ايدي. جيت لكم النهاردة في الحلقة الثالثة من قصة Infected Love. وطبعا اكيد الكل متحمس على الجزء الثالث، وبالذات برضه اصحابي، ولا ايه؟ طيب في البداية كده، لو ما شفتش الجزء الاولاني والثاني انصحك تشوفهم قبل ما تشوف الجزء الثاني. يلا بينا ندخل في قلب الفيديو. الجزء الثالث، الموتى السائرون، شابتر 3، The Walking Dead. بعد 3 أسابيع قررت عائلة إيفر أن تسافر، بحيث أنهم يعتقدون أنه سيكون من الأفضل لهم أن يسافروا إلى بلدة ليس بها سكان كثيرين لكي لا ينتشر المرض بينهم بسهولة. فذهب إيفر ليتحدث مع أبيه بخصوص هذا الشيء، وقال إيفر لوالده: بابا، وإحنا ليه لازم نسافر؟ ما إحنا عندنا هنا كل حاجة إحنا عايزينها، زائد إن أصحابي هنا. رد عليه والده قائلا: يجب أن نسافر من أجل أن نعيش بسلام، لأن هذا الفيروس الخطير قد يقتلنا في أي لحظة، فإذا أصاب أحد منا لا أعرف ما الذي سأفعله. بالإضافة أنهم لم يجدوا علاج له بعد. إيفن لم يتمكن من إقناع أبيه بالبقاء في مصر، وقام بإخبار أصدقائه أنه سوف يسافر، فقام الجميع بتوديعه بهدوء وحزن، عالمين بأنهم لن يروه ثانية إذا لم يتمكن منهم المرض أو منه. عندما كانوا في طريقهم إلى المطار، اصطدمت سيارتهم بشخص ما. أحي! قالت أم إيفي: هل أنت أعمى؟ ماذا سوف نفعل الآن؟ لم يرد الأب عليهم مطلقا، فقال إيفيل: بابا، وأنت كويس؟ لم يرد عليهم في هذه المرة أيضا، فذهب إيفيل ليتفقده، ووجد أن والده كان مصابا بجروح عميقة، وأن زجاج السيارة قد دخل إلى معظم أجزاء جسمه، فقرر أن يتصل بالإسعاف لكي ينقذوه وينقذوا والده. فقدت أم إيفر وعيها بسبب ما رأته، وإيفر أصبح مذعورا. عندما كان إيفر ينتظر سيارة الإسعاف، قرر أن يتفقد الشخص الذي اصطدموا به. بعد وقت ليس ببعيد، أتت سيارة الإسعاف لكي تجد أن الجميع قد مات ما عدا إيفر، فنقلوه إلى المستشفى لكي يروا ماذا به، بالإضافة إلى الجثث الأخرى. بعد يوم بأكمله صح إيفل مذعورا يقول: أين أنا؟ وما الذي أحضرني هنا؟ وأين والدي؟ أطمنه الدكتور قائلا: اهدى شوية، انت محتاج ترتاح. أنا فين؟ انت في المستشفى. فين أبويا وأمي؟ عندما نظر الدكتور إلى إيفي، حس إيفي بالكلمات التي كان يريد أن ينطقها قبل أن يقولها، فبدأ إيفي بالبكاء. انا اسف، بس للأسف أرجوك قول لي إن ده كابوس، بس قول لي إن ده كابوس. انا اسف بس ده الواقع. هو انت عندك اي حد تروح له؟ كل اللي عندي صحابي مش أكتر، وبين كده إن أنا هضطر أروح لواحد منهم. حظ سعيد لي. أثناء خروج إيفن من المستشفى، ظهر مريض غريب أمامه، ويبدو أنه مصاب بعدوى جديدة. اشمئز إيفن منه وسرع بالخروج من المستشفى. عندما خرج من المستشفى، سمع صوت شخص يصرخ من الداخل، وذهب لكي يتفقد ما الذي يحدث، فوجد أن المريض قد أعد ممرضة وهي يمتص دماءها. فسرع إيفل بالذهاب من المنزل خائفا على أن يحدث له شيئا بسببه. عندما أتى إيفل إلى المنزل، قرر الاسترخاء قليلا بسبب أنه كان متعب، وبسبب أن تفكيره كان كثيرا جدا فأتعبه ذلك أيضا. فقرر أن يستريح على الأريكة ويشاهد الأخبار. شغل إيفل التلفاز، فوجد أن الحكومة قد نشرت معلومات جديدة عن الفيروس، قائلين فيها أن المصاب بالفيروس يصبح عدائيا جدا لا يميز أحدا أمامه، وأن الفيروس ينتقل عن طريق العض. فور سمع هذه الأخبار خاف إيفن، لأن المريض الذي كان في المستشفى كان عليه نفس الأعراض التي كانوا يتكلمون عنها منذ قليل، فقام بتعقيم نفسه خوفا من أن يكون قد أصاب الفيروس بالفعل. خرج إيفن لساحة منزله لكي يستنشق بعض الهواء. عندما كان ينظر للسماء، سمع شيئا يكسر، فذهب لكي يتفقد ما الأمر، ليجد أن واحدا من هؤلاء الأشخاص المصابين بالفيروس قد أتى إلى منزله بالفعل. حاول إيفن أن يدافع عن نفسه وأن يخرجه إلى الخارج بدون عنف، لكنه لم يستمع له، فحاول أن يعضه. فقام إيفن بالهروب إلى المطبخ،
باحثا عن شيء يدافع عن نفسه به، فوجد سكينة أخذها لكي يحذره أنه إذا اقترب منه أكثر من ذلك سوف يطعنه، فلم يستمع له واقترب خطوة بخطوة. فإيفل لم يملك أي خيار آخر غير طعنه. طعنه إيفل فوقع الأرض. اضطر إيفل لكي يكسر باب منزله ويتصل بالإسعاف لكي يأتوا ويروا ماذا به. حاول إيفل أن يتصل بهم أكثر من مرة، لكن الرد الذي كان يأتيه هو أن الرقم المطلوب مغلق أو غير متاح. وعلى ما يبدو أن هناك حالات كثيرة، فقرر أن يدفنه بنفسه. عندما ذهب إلى المطبخ لم يجد الجثة، وشعر بالخوف لأنه طعنه وكان متأكدا أنه ميت لأن ليس له نبض. فجأة شخص هاجمه أوقع به في الأرض، وإيفل يحاول الدفاع عن نفسه ممسكا رقبته ويده. عندما نظر إلى وجه الشخص وجده هو الغريب الذي طعنه منذ قليل. قرر إيفل أن يمسك السكينة التي طعنها في بطنه وأن يضعها في رأسه هذه المرة. ولحسن حظه توقف عن الحراك. إيفل صار ملطخا بالدماء ومتوترا لا يعرف ماذا يفعل الآن، وقرر أن يذهب إلى صديقه بروف، فأخذ المفتاح من زوج والدته وقاد سيارة والدته إلى منزل بروف، فوجد مجموعة من هؤلاء الأشخاص الغرباء يمشون في قلب المكان، ووجد اثنين منهم عند منزل بروف يأكلون شيئا ما، شخص على ما أعتقد. قرر إيفل أن يستخدم السكين الذي معه ليقتلهما. بعد قتلهم لهما ذهب لكي ينادي على بروف، لكنه لم يستجيب. ظل إيفل يقرع الباب على أمل أن يفتح له أحد، لكن لم يجد أي رد، فقرر أن يكسره. عندما دخل إيفل المنزل وجد اثنين مربوطين ببعضهما، وعلى ما يبدو أنهما أصابا بالفيروس هما أيضا. اقترب إيفل لكي يرى من هما، فوجدهم والدا بروف. إيفل شعر بالحزن لأن والدي أعز صديق له قد أصيب بالفيروس، وعلى ما يبدو أن بروف اضطر أن يشاهد هذا أمام عينيه. قرر إيفل أن يريح والد بروف من هذا العذاب، فقتلهما. عندما نظر إليهما وجد أن هناك رسالة في يد أم بروف. قرر أن يفتحها ويرى ما فيها، وما كان مكتوبا فيها كان: يا ولدي العزيز، لقد تعرضنا للفيروس ولم نرد أن نخبرك بهذا لكي لا تقلق أنت وأختك، لكن عليك أن تكون شجاعا وأن لا تستسلم، وعليك بحماية أختك فهي آخر فرد من عائلتك، مع حبي لك أمك وأبوك. احتفظ إيفل بالرسالة لكي يريها لبروف عندما يجدها، وقرر أن يبحث عنه هو وأخته. ظل يبحث في أرجاء المكان حتى وجد بابا مغلقا. حاول أن يفتحه لكنه لم ينجح، فقرر أن يكسره. عندما كسر الباب وجد بروف فاقد الوعي، وسمع أصواتا غريبة من داخل الغرفة. دخل إلى الغرفة بحذر شديد وهو يسمع صوتا مثل صوت هؤلاء الأشخاص الغرباء الذين يصدروه عندما لا يجدون شيئا يأكلوه. أدرك إيفل أن الصوت آت من الباب الذي أمامه، وأنه كان مغلقا بعدة أشياء وضعها بروف. قرر إيفل أن يوقظ بروف لكي يرى ما الذي فعله. بروف استيقظ قليلا قائلا أختي، ومشيرا إلى الباب الموصل بالأغراض. على ما يبدو أن أخته تحولت هي أيضا، ثم غاب وعي بروف مجددا. قرر إيفل أخذ بروف معه في السيارة إلى المكان الذي بنوه معا. شغل إيفل السيارة قائدا بها إلى المكان الذي بناه مع أصدقائه. عندما وصل إلى هناك قام بسحب بروف لكي يدخله إلى الداخل، لكن عندما اقترب من الباب سمع صوت شخص يتكلم، فقام ووضع بروف داخل السيارة مغطيه بهدوم كي لا يتعرف عليه أحد. بعدها قام بأخذ سلاحه وقام يتفقد خزان سلاحه لكي يرى إذا كان هناك طلقات أم لا. وجد أن لديه 12 طلقة، يعني 12 فرصة. بعدها اقترب إلى الباب وقام بالتسلل إلى الداخل بحذر شديد كي لا ينتبه له أحد. ثم أتت له فرصة لكي يرى وجوه الأشخاص الذين كانوا يتحدثون في الداخل. عندما رآهم إيفل تفاجأ، وهذا بسبب إن احنا هنعرف الباقي في الحلقة الجاية. فما تنسوش اللايك والسبسكرايب وتفعيل جرس التنبيهات، ويلا سلام.